السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ال vlog السفر ديالي من أكادير إلى الدار البيضاء، أنا والأخت ديالي في عطلة أسبوعية اللي دازت. كانت واحد رحلة ممتعة، استمتعنا بها ووصلنا بالليل. وصلنا واستقبلتنا اختي. كان صراحة واحد الجو قاسح، ما مولفينش البرد في أكادير. وهنا انا واختي ووليداتنا كنتسناو في اختي حتى جاتنا. تعطلت علينا واحد شوية حيت تلفات على الطريق ديال المحطه. وهذه الاخت ديالي اللي استقبلتنا. وهنا النهار الثاني عرضت علينا مرت خويا العشية الكاسكروط والعشاء، ودارت لنا واحد المائدة رمضانيه تجمعنا عليها. كانت نهار زوين، تجمعنا وضحكنا. اهلا يخطينا حباب. العائلة ملي كتجمع كتكون اجواء زوينة. وهنا من هاد الجو فاش تجمعنا فكرنا غير في رمضان. الله يديمها نعمه علينا يا ربي بالصحة والسلامة. هنا كيف كتشوفوا la soupe اللي دارت فيها خيزو اللفت وقطعين والبطاطا مقطعين قطعات صغار كلهم نفس الشكل. وهنايا الثومه زادتها بعد ما شحرتهم، راه روات بالماء ديال الكروفيت، الماء القشور تاع الكروفيت طيباتهم، وهذا هو الماء ديالهم. دارت تقريبا واحد جوج قراعي ولا ما عقلتش بالضبط، تقريبا هكاك، والبزار وسكينجبير والملحه. ضروري la soupe كتجي معاها سكينجبير. ودور وزادتها شوية تاع ال maïs، لا دارت ال champignons يا ربي، وهذا الشعرية الصينية. هنا الشعرية الصينية، ودارت كروفيت في الاخر يعني حتى هي طابت، ودارت عليها crème fraîche ديال الطياب ديال الطهي، وزادتهم في الاخر. زادت الشعرية الصينية مع ال champignons ومع الكروفيت، وزادت واحد شوية تاع هذا المايزينا، تقريبا معلقه تاع المايزينا والقشطه في الاخر. هادشي كتجي بنينه ما تشبعيش منها، تبارك الله وما شاء الله، جات رائعة. نخليكم مع كماله تاع الفيديو وتتمه في فيديو اخر ان شاء الله. وفي هنايا راه دارت المعدنوس، كملت لكم انا دارت المعدنوس. وهذا الدجاج كانت موجده لينا مرت خويا العشاء، ولكن قلنا لا ما قدرناش عليه، خليتها الغد لي الغدا مرقده الدجاج مشوي. وهنا نهار الثاني مشينا للسبيت. السبيت تفوت حي اناتي، الطريق مديونه، خدينا جيت الطريق الهراويين اللي عارفين راه معروف، كتمشي ليها رجاء الرجوي ولا الرجوي شي حاجة راه معروفة. قالت لي غير اختي وقالت لي اختي والو يلاه الا ما مشيتوش لهاد السبيت راه زوين، كيكونوا فيه حوايج البال جداد جداد يعني بال ticket. ومشينا ليه. صراحة ما قدرتش نصور فيه حيت مشينا معطلين، هو خاصك مع 8 الصباح تمشيو ليه، ولكن هنا ما مشينا ليه حتى الوحدة، وخديت غير مقتطف من هنا سبيت. هاد السبيت فيه حوايج البال حوايج مزاد كيدير. يعني عندهم ال pièces واعرين صراحة، ال pièces اللي كيحطوا غزال. هذا مقتطفات فقط اللي صورت، اللي قدرت نصور مقتطفات من هنايا فاش كنا بحال هكا كيكونوا الكوليات، وكيبدا يجبد كيقول شكون اللي بغى، وكيبقاو الناس العيرات كيتخاطفوا على البياسه. صراحة كاينه المخاطفه، غير هو كيبغي يكون عندك الخاطر. هو هاد السبيت كيبغي يكون مع 8 الصباح تكوني فيه، حيت كيكونوا فيه pièces واعرين. وحنا مشينا حتى الوحدة. هنا نهار الاربعاء خديت غير مقتطفات، مشينا لدرب السلطان. نخليكم مع الفيديو. السلام عليكم، صباح الخير. دايرة سطنطه دايرة ما خلاتنيش اختي نكمل. صباح الخير. اليوم عندنا خارجين من درب السلطان وكراج علال ان شاء الله مع النبوري. شوفوا الاجواء ديال الدار البيضاء، الشتا كاينه هذا الصباح سبحان الله، واخا مضبه بالدجاج شفتوا. ايوا تجمعنا اليوم وخرجنا غادي نمشيو ان شاء الله لدرب السلطان وكراج علال مع اليوم الاربعاء كاينه سويقه الشمال. ياك كاينين البنات سويقه الشمال اليوم في الصباح. كاينه قيصرية الشمال. قيصرية الشمال، زنقه الشمال، زنقه الشمال كتكون عامرة هذا الصباح وغادي ليها. هذاك النهار هي تمشينا للسبت السبيت، واخا ما فلوغيتش فيه مزيان هو زوين. شوفوا تبارك الله الربيع، كاين الضباب واخا ما بينش هنا مزيان. الطبيعة تبارك الله هنا في الدار البيضاء الشتاوات والطبيعة ما شاء الله خير ربي. هاد الصباح مع 8 الصباح كتصبح الدنيا، الناس غاديين للخدمة عامرة الطريق. هي تبغى بغينا نوصلوا جاي ما دغيا. ها انتم شوفوا الاجواء. وانا نوريكم جديد في الصيكان، جديد في الشمال. قولي لي يا اختي، مع انا اختي هذه اختي ساكنة هنا في الدار البيضاء، ساكنة في الدار في سبيتو وكتعرف البلايص اللي فيهم. قولي لي سويقه الشمال اش فيها؟ فيها الجملة بزاف وفيها بيجامات الجداديد ديال البيجامات، اي حاجة بغيتوها كاينه ما شاء الله. وفي الصباحيات يكونوا عندكم الفلوس بزاف، لما عندكمش فلوس ما تجيوش ليها. يكون هذا الصباح بكري ياك، حيت كتكون عامرة، حيت السلعة كتقاضى ياك. هي السوق كاين في الصباح. اي سوق. انتم شوفوا الربيع تبارك الله، شوفوا كازا الخضوره وداك الشيء اللي باغا الربيع يجي. حنا ما كاين في اكادير ما عندناش هاد الطبيعة بحال هكايا، ولكن راه الدار البيضاء راه واحد البرد قاصح قاصح بزاف، ما تقدوش عليه. حنا بالنسبة لينا ديال اكادير ما كنقدوش على هاد البرد، اما هنا في الدار البيضاء راه مولفينو. هذه طريق مديونه. دابا وصلنا اختي. غنشد على رجلي. دابا وصلنا اختي وغادي نمشيو نكملوا الطريق مع سكتات ليها الطوموبيل. دابا وصلنا هي الاولى وغادي نكملوا ان شاء الله الطريق ديالنا. دابا وصلنا لكراج علال. المهم الدنيا محرقة. شوفوا الدار البيضاء راه دايرة بحال اكادير. هاي الدنيا كلها الطرقان مرونة. بلاصة ترامواي، واش هنايا كيدوز الترامواي ولا يلا كيقادوا ليه بلاصتو؟ يلا كيقادوا. يلا غيدوزو. كاين ترامواي كيدوز من هنايا من هكا، ولكن العكس يلا دابا غي هذا غيولي غادي حتى المدينة. كيدوز من ساحة الصراغنه. هذا غيمشي حتى المدينة. والله حتى غيمشي، ولكن ماشي دابا، حتى 2030. حتى 2003 عاد. عاد غيكملوه. وراه خدمة صاحبتي، عرفتي الطريق مزيونه. شحال من كيلومتر؟ 2023. 14 كيلومتر. سيري سيري. وراه حنا غنتحولوا غنسكنوا في فيلا جديد. ما غيوصلوش لكم اصلا، راه كاين ال train، كاين ال train اللي كيدير الجديدة وكيدير برشا، ما كاينش ال train كيدير برشا. يلاه ركبنا. درب السلطان ياك؟ هذا كراج علال، من هنايا. ولكن الحوانت باقي سادين. راك ما وصلتيش ليه. سير مازال. نطلعوا الفوق، نطلعوا حتى علا، لا، علا. السعيدي بالضبط، تموا هابطين. سير سير سير، شعب الطريق. شفتوا انتم كيقادوا، شوف. شو انتم راه صاحبتي الفلوس ما كاينش، حطي الفلوس اللي غدا يطلع هادشي. الفلوس ما كاينش، bon باش يتعاون معاهم بزاف. 24 مليار اللي غرات ساعة، غا ساعة سميتها 24 مليار. شوفها. اش دارت بها؟ غنات ساعة. ايه عرفتها، في الرياض. اش من الرياض؟ في الرياض. وفي دبي الاوطيل اللي تحل جديد، سيري شوفي الاوطيل. ايه وحده عرفتها، شدات شحال؟ شدات 24 مليار. الله، ساعة. ساعة ديال المليار. انت اكرم العبديه دابا كتجي. هي دابا سواقة الاربع، شفتوها ها انتم شفتوا. شفتوا انتم الفراشات، خاصكم تجوا بالصباح سويقة الشمال ديال درب السلطان. المهم حنا كنجيو ليها من النهار عقلنا في الدار البيضاء، راه كنجيو ليها في الصباح. وكاين اللي كتجي من المودو كتتقدى هنايا البيجامات، كاينه من سباته كتجي من درب السلطان تقدى الجملة وكتمشي تبيع في سباته العيالات، ولا من الثروة مديونه كيتقداو من هنا وكيمشيو تما كيبيعوا تما العيالات، الناس كيعرفوهم. 70 درهم بيجامه. كاينين بيجامات كيتمات. شوفوا هاد الفاكهة اول مرة غادي ندوقها. شنو قلتي سميتو؟ قولي شنو سميتو قلتي؟ قطلب. سميتو بخنو، بالعربية سميتو القطلو. القطلب باللغة العربية وبالشلحه؟ ساس. ساسنو. مش عاقل عليه واش قال. ها وليدي انا حاسه بيك. كي جاك اختي اسماء؟ خديجة كي جاك؟ زوين. بنين بنين. انتيا؟ رائع. شكرا. شكرا اخويا، الله يجازيك بخير. ها انتم 2 دراهم وصحي، بحثوا عليه في جوجل. مزيان المعدة. قطلب قطلب باللغة العربية. مزيان المعدة والمصران. مزيان كلشي والله. مزيان كلشي. داء لكل دواء. داكشي اللي فيك غير. ها انتم المغرب اختي راه فيه هانتي شوفوا هاد اول مرة غنشوفوها وكاينه عندنا غير في تازه، ياك قلتي تازه؟ تازه، الشمال كله. تازه. وزان. ها انت هاد الفاكهة اول مرة غندوقها وهي عندنا في المغرب في تازه. شوف تبارك الله ما شاء الله، خير الله. دار بوعزه، طريق دار بوعزه وحي الحسني وعين دياب من هاد الجهة على اليمين، على اليمين كتديك العين دياب، على اليسار دار بوعزه. كديك حتى سيدي هذا الرحال مع السيد سيدي رحال على اليسار، ديال الطريق ديال دار بوعزه وسيدي رحال واسمور. وهنا على اليمين راه كتخرج عين دياب والمعارف.